في حوار داير كده يا جماعة عايزين نتكلم فيه مع بعض. هو حوار ان انت تبقى ماشي في حد يوقفك عشان عايز منك فلوس. يعني هي زمان كانت دايما اللي بيوقفك ده كان بيبقى منظره باين عليه، الهيئة باينة عليه، هو فعلا محتاج. بس النهارده اللي بيوقفك بيبقى جايب حاجة من زارة، فانت ما تعرفش ده فيه، يعني هدومك كلها بسعر الشراب بتاعه مثلا، بيوقفك عشان ياخد منك حاجة. بس انا لغاية دلوقتي مش عارف هي المشكلة فين. انا حصل معايا اكتر من موقف في القصة دي، ان حد نضيف يوقفني ويقول لي عايز فلوس. يعني مثلا انا من فترة كنت بصلي الفجر وانا طالع كده البيت، لقيت واحد كده ماشي بترنج، اقسم بالله لابس ترنج وعزة وجلالة الله. انا كنت هموت، كنت شايفه قبل كده على امازون، هموت واجيبه. لقيته موقفني كده وجايب شويه حاجات كده في كيس، وجايب لانشون وجبن وهيصه وحلويات وبيبسي ولقيته بيوقفني وبيقول لي سمحت استاذنك، بس انا كنت عايز منك حاجه، بس انا محرج، بس انا جارك هنا وبتاع. قلت له امرني. هي الاثنين يا حبيب قلبي. قال لي بس كنت محتاج 25 جنيه. قلت له ليه محتاج 25 جنيه؟ قال لي اصل كنت بجيب حاجات كده والفلوس بس قصرت معايا. قلت له يعني هو ناقص كيس دوريتوس يعني المفروض انا اللي اشيله يعني ولا ايه؟ انا مش فاهم. طيب ده انا طالع البيت من غير حاجه، اتقي الله، ده انت المفروض انت اللي تعزم عليا بكيس شيبسي من اللي معاك دول. ايه اللي انت بتقوله لي ده بقى؟ بعدها على طول بكام يوم حصل لي موقف، جاي من السوبر ماركت انا، فمولع انا سجاره وحاططها في ايد كده وماشي فيها عامل عنطوز وشايل كرتونه بيض على ايدي التانيه، ماشي اكني الواد جايب بيض من الابوار، ماشي بتمشى ورايح على البيت، واحد جاي في ظهري اقسم بالله لابس لبس انا ما لبستوش قبل كده، ولا يعني انا ما اعرفش اشتريه. لقيته مره واحده راح موقفني كده وساعه وشياكه ومنظر وكل حاجه، ولقيته بيقول لي انا اقسم بالله مكسوف، وقعد يتهز سبعات في تمانيات رايح جاي كده. انا اول مره اعمل كده، انا اقسم بالله عمري ما حصل معايا الموقف ده. قلت له اخلص عشان انا عرفت اللي فيها، انا خلاص عرفت انت هتقول ايه، انت عايز ايه مقريه. رحت راكن كرتونه البيض، قلت له امرني، راح قايل لي لا انا بس جارك هنا. قلت له انتوا الجيران كتروا، الشمامين كتروا، جيراني كلهم بقوا يستلفوا مني انا. قلت بيقول لي اصل انا جارك هنا والله، وكنت محتاج بس سكه ال 90 جنيه بس رايح الفيوم. قلت له 90 جنيه؟ ده الاجره من هنا لحد الفيوم ب 25 جنيه، انت ايه بقى واخد مني الزياده دي بقى عشان تروح تاكل بقى ايه ربع فرخه اول ما توصل هناك؟ انا عملت كده، اقعد على لساني ومش طايق الكلام. مره واحده لقيت نفسي بقول له امشي امشي، لقيته بيقول لي انا اسف انا اسف انا اسف انا اسف، وبيبص في الساعه وبيمد وماشي. الواد منظره عنده ميتنج فيوم مين اللي انت رايحها؟ ده مش ستايل فيوم، دي ستايل سهره. يعني انا اطلع انام ما جبتش كيس شيبسي وانا طالع البيت وانا اديك 90 جنيه عشان ليه بقى يعني فهمهاني. انا ما استغربتش المواقف دي لسبب واحد، انت عايش في السعوديه. وقفني شاب قبل كده راكب عربيه لكزس، عربيه تاتش، يعني العربيه تاتش، العربيه بتطير، وانا لابس شبشب مقطوش من قدام، مقطوش، الشمس واكلاه من المشي، انا كفران هناك شايف الويل، شايفني انا اللي بعدي الطريق وبجيب ميه من كل حته، والاقي لك ده عادي واقف لي كده بعربيه لكزس اللي هي تاتش، بس احنا ما جبناهاش عشان ربك ما قرتش. يقول لي تسمحك بس انا كنت محتاج 50 ريال. انا بصيت له كده وقلت له 50 ريال؟ قلت له بص كده على الشبشب اللي انا لابسه والعربيه اللي انت راكبها، بص. وسمعني بزعق ومخنوق كده وبتاع، انا مش طايق نفسي اصلا، راح واخد العربيه وقازع. فانا من انا ما اعرفش الناس دي فعلا بتبقى محتاجه، هم بيبقوا متورطين، فالمفروض الواحد لما يشوف حد منهم فعلا يساعد، ولا هل دي سبوبه ودايره، ولا هل ده حوار؟ الجيره كترت، اللطقم الجميله اللي عرفناها اللي هي بتاعت لما انا هنزل هطلب حاجه لله فبلبس طقم معين، انت ما انتش عارف دلوقتي. طب المشكله في مين؟ هم فعلا محتاجين وبيبقوا متورطين، لا احنا اللي حمير وبهايم، ولا القصه دايره في ايه؟ انا ما اعرفش، فاللي يعرف يقول.